السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. وحشتوني جدا. الفترة دي طبعا امتحانات ثانوية عامة، فيعني ربنا يكون في عون كل البيوت اللي فيها ثانوية عامة، بتبقى ضغط اعصاب وفيها توتر. فربنا يعديها على خير وينجح كل الولاد والبنات يا رب. وان شاء الله تبقى سنة كده سعيدة ويفرحوا بنجاحهم كلهم. النهارده بقى الفيديو بتاعنا كده مختلف شوية، هنعمل شوية حاجات وهنستعد كده للعيد ان شاء الله، وهنتكلم فيه عن شوية حاجات يعني شاغلة بال ناس كتير الفترة دي بسبب بيع القنوات وتأجير القنوات وحاجات كده. الواحد اتصدم من الحاجات اللي بيشوفها. بس الأول كده تعالوا نشوف هنعمل ايه ونتكلم بقى براحتنا. اول حاجه انا بعملها بتوفر عليا وقت كبير جدا ومجهود كمان، ان انا كده كل اسبوع او اسبوعين بفرم شويه بصل على حسب احتياجي بقى. في الاسبوع او الاسبوعين دول بسحب منهم كده من الفريزر، لا بيغير لون ولا ريحه ولا طعم ولا اي حاجه خالص. بيبقى حلو جدا، بيوفر عليا قوي. لو في يوم ورايا مشوار محتاجه اعمل اكل سريع، تعبانه، جاي لي ضيف فجاه ومحتاجه انجز كده وقتي، بدل ما كل ما اجي اعمل اكل اطلع بصل واقطع وافرم، بياخد وقت بصراحه. انما لو البصل مفروم جاهز في الفريزر، مخزنه طماطم عصير صلصه طماطم يعني، اطلع على طول البصل واطلع على طول الطماطم، الاكل بيبقى منجز جدا وسهل وسريع. فبحب كده اوفر على نفسي، ويعني لو تعبت يوم او خدت مجهود شويه في يوم، عملت شويه حاجات وشلتها في الفريزر خزنتها، بتوفر عليا صراحه اسبوع او اسبوعين. فدي حاجه حلوه ممكن تعملوها، جربوها وعلى ضمانتي. البصل ما فيش اي تغيير خالص والله. زي ما انتوا شفتوا كده قطعت كميه مش كبيره وحطيتها في الكبه. وطبعا بحط كده شويه وبعدين بشغل الكبه وافضل ازود، عشان ما بحط الكميه كلها مره واحده عشان الكبه ما تقفش معايا او تفضل تترج كده وتقعد ترقص على الرخام. المهم بعد ما افرم كده بجيب المعلقه السيليكون وانزل كده الحاجات اللي هي بتبقى في الجناب، بحيث ان كله يتفرم فرمه واحده. وبحط بقى في الاكياس. اهم حاجه لما تحطيه في الكيس بططيه كده على الرخامه بايدك على قد ما تقدري، بحيث تكون الطبقه رفيعه وتكسري منها، يبقى سهل قوي في الاستخدام. بدل ما يبقى الكلكيعة كده في الكيس هيبقى صعب جدا انك تيجي تفكيه، هتضطري تفكي الكيس كله عشان تاخدي مثلا حتة بصل. فاهمين قصدي؟ فبططيه كده بحيث ان هو تكسري حته على قد احتياجك بالظبط زي ما انتوا شايفين كده، وتشيليه في الفريزر. بس مش تحطيه مثلا جنب فاكهه في الفريزر، جنب حاجه، عشان لا قدر الله طلع اي ريحه تبقى انت في الامان. ولو عندك فريزر يبقى احسن واحسن انك تشيلي مثلا البصل والثوم والحاجات دي كلها في درج منفصل عن باقي الحاجه اللي ممكن تاخد منها ريحه. يعني بعد ما هفرم البصل طبعا مش بفرم كل الكميه اللي عندي في البيت، لان ممكن احتاج بصل صحيح كده، مثلا لو هعمل شوربه او هعمل اي حاجه عايزه البصل فيها قطع مثلا، فمش بفرم كل الكميه اللي عندي في البيت. خلصت بقى البصل ودخلت كده على الاوضه، كنت محتاجه اغير الملايات. طبعا كلنا عارفين ان احنا في الصيف بنغير الملايات اكتر من الشتاء عشان الحر بقى والحاجات دي. فنفرش كده النهارده ان شاء الله ملايات، وعلى العيد بقى نبقى نحط كده ملايات جديده. زي ما بقول دايما للعرايس او البنات اللي لسه متجوزين، ما تفرشوش كل حاجاتكم وتستهلكوها اول الجواز كده كلها، لا خلي عندك حاجات جديده لسه بزهوتها تفرشيها في الاعياد في المناسبات. تطلعي كده في كل عيد ملايه جديده، بحيث ان انت تحسي ان انت جديده كده وعروسه ولسه حاجاتك جديده وليها زهوه. الملايات دي بقى ما شاء الله اللهم بارك، عندي من جوازي دي ملايات جهازي يعني، من 4 سنين تقريبا. بصوا الملايات ما شاء الله الوانها زي ما هي. شفتوا الملايه اللي انا شلتها الورد الاحمر فيها زي ما هو. فانتوا لما تيجي تشتروا ملايات ما تسترخصوش، يعني الملايات دي من الحاجات اللي بتقعد سنين، ما ينفعش تجيبيها اي كلام، لا جيبي ملايات كده نظيفه وخامتها حلوه، بحيث ان هي مش مع اول غسله تطلع لون وتبهت وتوبر وتبقى شكلها مش حلو. كده بقرب لكم كيس المخده، بصوا الالوان ما شاء الله، تحس ان الملايه جديده، لا بهتت ولا طلعت لون ولا وبرت ولا اي حاجه خالص. انا من الناس اللي بحب الملايات المشجره، مع ان انا لما جيت اجهز كانت في بقى خناقه فظيعه بيني وبين ماما، ان هي دايما عايزانا اجيب الملايات اللي هي الساده اللي فيها كورنيش من تحت، وعارفين الحاجات اللي هي بتاعت زمان دي. وانا كنت مصممه ان انا اجيب اغلب ملاياتي مشجره، انا بحب الالوان بحب البهجه كده. ليه اجيب الملايه تبقى ساده خالص زي الملايات اوضه الاطفال اهي دي؟ ده كده اختيار ماما. فاهمين؟ اللي هو تبقى كلها ساده وحاجه كده من على الكورنيش من تحت، حاجه كده بسيطه على كاس المخده كده. انما انا بحب اللي هو البهجه، الالوان تبقى ملايه كلها مشجره. فقلت كده بما ان الملايه اللي كانت مفروشه على سرير الاطفال كانت مشجره وكلها الوان وكده، فقلت بقى اغير، هشيل دي واحط حاجه كده سيمبل بسيطه، بحيث ان هي ايه احس بتغيير. ان شاء الله على العيد بقى نبقى نحط حاجه كده جديده لسه مطلعينها جديده، تبقى تاخد زهوه العيد. قلت بس كده نقضي الكام يوم بتوع قبل العيد دول بحاجه كده سيمبل بسيطه، عشان لما نيجي نفرش في العيد حاجه كده كلها لعب اطفال بقى وكرتونات والحاجات دي، احس كده بزهوه منها. شارك معاكم كل الكلام ده، وهوريكم طبعا الملايات لما نيجي نفرشها كده ونبقى نختار مع بعض ان شاء الله. بعد ما فرشت بقى الملايات هنا وفي الاوضه التانية، دخلت بقى عشان كنت محتاجه ان انا اعمل الغدا.
هنعمل النهارده غدا كده بسيط وسهل وسريع. هنعمل صينيه جلاش بالفراخ. طبعا عملتها معاكم كذا مره وبحبها جدا، وبتبقى خفيفه كده وبسيطه، ما بعملش جنبها اي حاجه خالص. اول حاجه طبعا انا بكون ناقعه البانيه، بغسله كويس جدا عشان طبعا اي زفاره اي حاجه عزكم الله ما تبقاش كده في الاكل. ببقى نقعاه بشويه ملح وشويه دقيق وشويه عصره ليمونه، تمام كده. وبفضل ادعك في واحده واحده قطعه قطعه. فانا بصراحه في غسيل البانيه ده بالذات باخد وقت، وبغسيل الفراخ كمان باخد وقت طويل جدا. بحب الحاجه كده اشمها ما اشملهاش اي ريحه خالص، لو شميت ريحه بعيد تاني من الاول وافضل اغسل تاني. فبحب حاجتي كده تبقى نظيفه، بحس ان انا لما اكل بنفس، حد ياكل من ايدي ياكل هو بنفس، مبقاش في حاجه كده مخليه متضايق. بصوا بقى، هنا عندي مشكله في الحنفيه دي، تحسوا ان الحنفيه دي عندها حاله نفسيه مش فاهمه في ايه، شويه تشد وشويه تبقى ضعيفه زي ما انتم شايفين، تحس ان انا بطلع في الروح كده. فبصراحه زهقتني الفتره دي، مش عارفه الحنفيه مالها. بصوا تحس ان ماشيه مع نفسها، تشد شويه وتقل شويه. المهم انا بغسل كده البانيه قطعه قطعه. وبعد ما خلصت البانيه قلت عشان ما يبقاش في اي حاجه في المطبخ ليها ريحه من الزفاره وكده، بغسل على طول البوله اللي انا كنت ناقعه فيها، واغسل الحوض على طول في نفس الوقت. ما بحبش تبقى فيه ريحه كده في الحوض، ريحه غسيل الفراخ وغسيل البانيه والحاجات دي بتبقى ريحه صعبه بصراحه. فاول باول كده بغسل الحاجه عشان ما يكونش في ريحه. واهم حاجه بعد ما اغسل البانيه كويس بسيبه يتصفى. اوعي تعملي البانيه بميته، ولا تحطيه ولا تقطعيه ولا تفرميه ولا اي حاجه، لازم يتصفى من الميه كويس جدا، عشان لو فضل بميته هتشم في ريحه زفاره. فزي ما انتم شايفين سايباه في المصفى الحمراء دي بتصفى اهو، لحد ما غسلت كده الحوض وحضرت الحاجه بتاعتي. وخلي بالكم ان طبعا في سبونشه مخصوصه لغسيل الحوض بس، بغسل بيها الحوض بس مش في حاجه تاني. فالنهارده بقى هفرم الفراخ، مش هعملها مش هقطعها زي الشاورما وكده، لا انا هفرمها وهعملها زي اللحمه المفرومه بالظبط. يعني هتبقى مفرومه عندي وهعملها معامله العصاج. بعد ما هفرم بقى الفراخ بتاعتي اللي هو البانيه يعني، هتبله واحط له شويه ملح وفلفل اسمر وبصل بودر وتوم بودر وكاري وكركم بهارات فراخ. ممكن كمان تحطي عندك شاورما، خلطه الشاورما السوري او خلطه الشاورما العاديه، اي حاجه حطيها هتفرق جدا في الطعم وهتتبله حلو جدا. وكمان حطيت له شويه خل، شويه لبن، شويه زيت، كل ده انا تبلته تتبيله الشاورما. بس الفرق ان الفراخ عندي مفرومه. وهسيبه في التتبيله دي بقى شويه كده في التلاجة، عقبال ما انا تكون الجلاش عندي فك، لان كنت مطلعاه من الفريزر. عقبال ما يفك الجلاش يكون البانيه عندي اتبل ويبقى تمام. الطريقه العاديه جدا، بدهن الاول الصينيه عندي بسمنه، وبحط رقين جلاش وبعدين دهنه سمنه وبعدين رقين بعدين دهنه سمنه، يعني بين كل رقين بالظبط دهنه سمنه. وبعدين بحط في النص بقى الفراخ، واحط تاني طبقه من فوق اللي هو الجلاش تاني. انا بستخدم كيسين جلاش للصينيه، لان زي ما قلت لكم انا مش بعمل جنبه حاجه، هو ده بيبقى الغدا جنبه مخلل مش اكتر من كده. فبحط لفه جلاش من تحت، وفي النص طبقه الفراخ او طبقه اللحمه، ولفه جلاش من فوق، وبين كل طبقتين دهنه سمنه. وطبعا على الوش الحاجه اللي احنا كلنا عارفينها، بنقطع الجلاش كويس قبل ما ندخله الفرن طبعا، ونحط على الوش بيضه بشويه لبن مضروبين في بعض، وعليهم سنه فلفل اسمر. ممكن تحطي كمان قشطه، ممكن تحطي جبنه موتزاريلا، اللي انت حباه بقى. دي حاجه بتبقى مختارك انت وحاجه اللي انت بتحبيها. عايزه اتكلم معاكم بقى من حاجه كده من واقع الحدث اللي بيحصل دلوقتي. انا قبل ما اعمل قناه على اليوتيوب انا كنت متابعه زيكم، وبتابع قنوات كتيره جدا، واتاثرت بقنوات كتيره، ولحد دلوقتي بتابعهم وبحبهم وكل حاجه. من اهم القنوات دي قناه دودي هوم، طبعا ناس كتيره متابعاها وناس كتير عارفاها. انا كنت بتابعها من زمان قوي، بقالي كذا سنه بتابعها. اللي حصل معاها الفترة دي ان هي باعت القناة بتاعتها، وقنوات تانية كتير اجرت قنواتها وباعت قنواتها. والحاجات اللي بقينا نشوفها، الفيديوهات اللي بقت مقززة دي وبقت صعبة قوي ان احنا نشوفها. عايزه اقول لكم ما تخلوش حد يضحك عليكم، ما تخلوش حد يكرهكم في الناس اللي انتوا بتحبوهم، لان لاحظت ان ناس كتيره من متابعينها تخلوا عنها، او ان هم بيعلقوا لها تعليقات. بصراحه انا كانت بتضايقني، انا متابعه هو ليها، بس انا كنت بتضايق من التعليقات اللي بتتقال. انت سبتينا عشان خاطر الفلوس، تخليتي عننا، سبتي فيديوهاتك وتخليتي عن قناتك، وكلام كتير قوي بصراحه كده كان بيضايق. فبصراحه هي من الشخصيات المحترمه جدا، وهي طلعت وقالت كذا مرة، قالت يا جماعة أنا بعت القناة لسبب غصب عني، سبب مش عايزة أقوله مش عايزة أوضح. خلاص هي براحتها، هي حرة. مادام هي عملت قناة تانية، احنا اللي يهمنا ايه؟ يهمنا الشخصية اللي بنتابعها ولا يهمنا القناة؟ هتفرق معانا في ايه؟ يعني مثلا عملت قناة 2 10، مش هيخصنا في حاجة، مش هيهمنا في حاجة. مادام احنا بنحبها بنتابعها، هي كويسة معانا، ما بتضحكش علينا، ما طلعتش قالت انا مثلا القناة اتسرقت، ما طلعتش قالت انا القناة اتهكرت، لا هي جت صريحة وقالت انا بعت القناة عشان سبب انا مش عايزة اقوله. خلاص تمام براحتك.
في بقى ناس تانية بتطلع تشكك في اي حاجة اي يوتيوبر بيقولها، هما شغلتهم يشككوا في الناس وخلاص، اللي هو يقول عشان اللي يتقال الفلوس، عشان مش عارفة ايه. لا، منسمعش كلام حد. انتوا مادام مقتنعين بحد بتتابعوه وبتحبوه، خلاص سيبوا بقى كل الكلام اللي بيتقال دوت وخليكوا معاه. عمل قناة، يا جماعة مش عايزة اكمل فيها، اعمل قناة جديدة، تمام احنا معاك مادام بتحبوا الشخصية نفسها. رغم ان انا قناتي صغيرة بس انا بدعم قناة دودي هوم بصراحة، ولو عملت 10 قنوات انا هروح وهشترك فيها وهدعمها وهتفرج عليها واتابعها، لان هي من الشخصيات المحترمه جدا الهاديه اللي بتعمل روتينات مشجعه جدا. انا بحب اشغلها جنبي مثلا وانا بعمل حاجه، عشان انا من الناس اللي بتتشجع لما اشغل جنبي قناه فيها عامله روتين، وكمان حد يكون محترم وحد شخصيه كويسه، فهتشجع وانا مبسوطه ان انا بسمعها. بتتكلم كلام حلو جدا، هاديه في اسلوبها، هاديه في التعامل، فانا بحبها. فقنوات بقى النقد اللي شغالين نقد عمال على بطال دول مش لاقيين حاجه يعملوها غير ان هم ينتقدوا في الناس، ملكوش دعوه بالقنوات دي، لان هم ما عندهمش اي مصداقيه، هم عايزين اي زي ما بيقولوا كده جنازه ويشبعوا فيها لطمه، عايزين اي مصيبه وخلاص ويتكلموا فيها. فالكلام خدنا، وطبعا شفتوا انا عملت ايه، كل اللي انا عملته طبعا ما فيهوش اي حاجه، كلنا عارفينه وكلنا بنعمله وكلنا شطار. انا بس بعمل الفيديوهات دي مجرد تشجيع، زي ما قلت لكم انا بتشجع لما بكون مشغله جنب روتين او حد كده بيعمل حاجه في البيت بيشجعني بيديني طاقه بيديني حماس، فبحب اشجعكم معايا. وده الهدف الاول والاساسي من الفيديوهات. وزي ما قلت لكم ان انا عايشه في مكان بعيد عن اهلي، فبحب كده ان اشارككم وبحب ان انا ابقى مشاركاكم كده الروتينات بتاعتي او بعمل ايه في يومي، وكومنتاتكم بتساعدني جدا، ربنا يسعدكم يا رب دنيا واخره. فبصراحه انا بحبكم وبحب اشارك معاكم روتيناتي. ادي صينيه الجلاش بتاعتي اهي طلعت وكانت جميله جدا وزي الفل. لو انت عايزه الجلاش بتاعك مقرمش ما تغطيهاش، عايزه الجلاش يكون من فوق كده طري ومن تحت طبعا القرمشه بتاعته من تحت، غطيه كده بفوطه وحطي عليها صينيه. الصينيه بقى دي هتشرب كل البخار اللي طالع من الجلاش وهيخليه طري، انما لو سبتيه في الهوا كده هينشف وهيبقى مقرمش معاكي بزياده. لو عندك اطفال بقى مش عارفه ياكلوه هيضايقهم في اسنانهم وكده. بس كده الفيديو بتاعي خلص، يا رب يكون عجبكم النهارده واتبسطتوا واستفدتوا باي حاجه. استنوني بقى الفيديو الجاي، ما تنسوش اللايك واشتراك في القناه وتعالي حلو زيكم. مع الف سلامه حبايب قلبي في حفظ الله، وان شاء الله اجازه سعيده وربنا يوفق كل طلاب الثانويه العامه يا رب.